السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هزوا الفلاح وانتم الموض. مساء الخير على الجميع، نتمنى وكاع تكونوا بخير وعلى خير. دونك il est vraiment tard, انا vraiment tard, donc demain ما نخدمش، انا ما نخدمش غدوة. Donc je faisais des recherches, je préparais le direct, hein. Je préparais ce qu'on peut dire demain. Donc في هذه الفيديو غادي نتكلموا على la FIFA, l'initiative et l'émission de demain. On va parler de Mahrez et il y aura une petite vidéo sur le professionnel Mazouzi, hein. Donc j'ai vu la vidéo تاع قدور ورحت سمعت l'émission carrément, hein. J'ai vu l'émission et j'ai vu que c'était à la fin, hein. السيد ما احترمش. شوف سب اللي يقول الناس في البلاطو والناس اللي جايين من اضرار والناس اللي شافت ليميسيون في التلفزيون والناس اللي شافتها في اليوتيوب. Voilà. Donc ça c'est pour les gens qui défendaient le révolutionnaire Mazouzi. المهم راني درت لكم les vidéos, hein. Donc mes amis, il faut savoir que de toute façon demain les gens qui ont des questions sur comment atteindre la FIFA et quels sont les moyens et d'autres questions, et je vais évoquer encore beaucoup de choses. Il faut que je les évoque maintenant que dans 6 mois. Donc je préfère les évoquer demain. Donc demain, les sujets qui seront proposés. Bien sûr, on va parler de l'échec du transfert de Mahrez والفيطون تاع محرز. والناس تسمح لي الناس اللي تقول لي هضر بالعربيه وكاع. Quand je lis des articles de la FIFA, la prochaine fois je vais les lire en arabe, نقراهم باللغه العربيه. انا توجور نلعب باللغتين، ولا يمكن نقولوا باللغه بالدارجه وباللغه الفرنسيه، وباستطاعتي نتكلم باللغه العربيه، ولكن هنا ما نستعملوهاش بزاف. انا هنا في الغربه، انا في فرنسا ما نستعملهاش بزاف. الدارجه مع لي كومباتريوت، يعني الجزائريين اللي مثلي ولا مغاربه ولا توانسه، نهضروا بالعربيه يعني بلارغو بالدارجه. واللغه العربيه ما تكلمتهاش انا وقيلا من واش بغي نقول لك، انا من 92 ولا من 93، انا من البكالوريا وكاع ما تكلمتش انا اللغه العربيه الفصحى. المهم دونك غدوه باذن الله on va parler de Mahrez, on va parler de l'échec تاع الترانسفير تاعو، علاش ما مشاش، ما يمكن فعله من طرف محرز ولا وكيل الاعمال تاعو، ولا من أجل ضمان انتقاله في الصيف إلى فريق مانشستر سيتي ولا فريق أحسن من اللي راه يلعب فيه. وهذا راني تكلمت عليها شحال من خطرة، قلت لكم خوتي هاد 6 شهور هادي 6 شهور مهمة جدا في لاكارير تاع محرز، مهمة جدا في لافونير الكروي تاع محرز. داكور. دونك نتكلموا على الفيتون، وغادي اليوم نحضركم يمكن كاين مستجدات دوك نبارطاجيها معاكم. غادي نتكلموا بطبيعة الحال على تنحية قرباج، على لو بيرو فيدرال، على يعني تعدد المناصب هذه الفيدرالية اللي كل واحد راه يشغل 4 5 مناصب، على الكفاءة تاعهم ولا على الرضاءة ولا سوء التسيير تاعهم. وغادي يكون لكم مجال في المشاركة والسؤال وتقديم الإيضاحات، باسكو نتعلموا منكم وتتعلموا منا، وواحد يكمل واحد. وغادي نتكلموا على بطبيعة الحال على حساب الأسئلة تاعكم. توت فاسون راني درت لكم 2 تاع لي فيديو وشفت ابوبري ماتنون لي كومونتير، جي با يو لو طون دو لي فوار. غادي نجاوب على لي كومونتير على المباشر. دونك سكايب سيكون مفتوح، ونعلمكم كي نفتحوا سكايب سي توجور لا بارول او سوبورتر. يمكن يكون عندنا غدوة مفاجأة صغيرة في الحضور، ولكن ما نعلنش عليها إذا ما كانش، ولكن مضمونة بإذن الله. المرة الشيء المضمون في المرات المقبلة، مي نتمنى نتحصلوا عليها غدوة.
باش نوضحوا للناس أشياء عديدة فيما يخص كرة القدم الجزائرية. Maintenant, je pense qu'on est d'accord. Donc, vous avez le Skype de l'émission qui est la parole aux supporters. Comme d'habitude, vous me contactez sur Skype et je vous appelle. Et vous aurez le droit de poser la question que vous voudrez. Vous aurez le droit de contribuer في les sujets qui sont posés. يعني في السوجيات اللي تكون مطروحة، ولا تجي تقول واش تحب، يعني تتكلم على موضوع يخص كرة القدم الجزائرية، ولا يخص الانيسياتيف، ولا يخص رياض محرز، ولا يخص الفريق الوطني، ولا يخص داهية تاعنا ربح مجار اللي اخر الاخبار تقول باللي ربح مجار اللي نوزا دينيشي دو غران ماتش. اه وي اون ميور كو لو بورتوغال. وش بيكم؟ راه عندنا لو مالاوي، وعندنا احسن من اسبانيا، من كوستاريكا، عندنا من ايران، عندنا تا سيدي تنزانيا صماطا. تاكلوا على صماطا كاع توحشنا نلعبوا مع صماطا، وتوحشنا نربحوا بالسبعة. دونك المهم حنا كنا على بالنا بلي هذاك كذب وهراء وربح الوقت. المهم يلعبوا لهم في افريقيا. دونك نتكلموا تاني على لي ماتش اميكو، لي ماتش دو بريباراسيون، وتصريحات ماجر الاخيره في جول اللي هاجم فيه الصحافه ويتكلم على دفاع عن اللاعبين، والصحافه هي اللي حطمت. هو كان كونسلتون، il était journaliste avec eux. اللي حطم تحطيم صرا من قبل. داكور. دونك الان نولوا على لو فيتون محرز و ديرنيير نوفيل. دونك اجوردي اللي تعرفوا باللي محرز راه مقاطع تماما. راني شفت الفيديو تاع شوبير شبا، راني يقول لك شوبير باللي راه في البلاد. الشيء هذا ممكن. الشيء اللي نتاكدوا منه سيكو ما راش يدرب وما لعبش مبارتين، والمباراه الثالثه ما يلعبهاش. والسيد راه دار يعني اون ديكلاراسيون في ان جورنال اونغلي وين قال ما نديش نلعب لكم. I will never play for you. C'est-à-dire je vais plus jamais jouer pour vous. ما نديش ابدا نلعب الفريق اليستر. D'accord. Donc absent de Leicester City depuis son transfert avorté à Manchester City. غائب عن فريق ليستر سيتي منذ يعني عدم ذهابه والى فريق مانشستر سيتي. رياض محرز دون دو في لاخطا. دونك راه يكسر راس لي ديريجون تاوعو. الانترناسيونال الجيريا يعني لاعب الفريق الوطني الجزائري ضيع المباراتين الاخيرتين. يعني ديجا مونكي لي دو ديرني ماتش دي فوكسيز et n'a pas participé aux 4 dernières années. وضيع ايضا 4 حصص تدريبيه. قال لك لي ديريجون انجلي سويتري، يعني مسيري تاع فريق ليستر حابين، يعني الكونتاكت ما كانش صاير. لو جوار يبود. على بالكم في لا كارير دان جوار ان ترانسفير باراي سي تصرا خطره في حياتك. طراطيه يمكن تو غات اون كارير تو باس، يعني تتفوت على تجربه في فريق في عالم واحد اخر تاع كره القدم. يعني تلعب لي ليغ دي شامبيون شاك اني، لي شامبيونا، لي كوب، يعني سيد باش يعمر البالماريس تاعو. دونك مسيري فريق ليستر باغي يتصلوا بلونتوراج تاع الجوار، يعني العائله، الماناجير، بالك هو باش يحوسوا يريقليو هذا البروبليم. دير باش يردوا رياض محرز للفريق باش يتدرب ويلعب. لان فريق ليستر سيتي بدون محرز او ليستر محرز بدون محرز هو يولي ليستر سيتي ويولي فريق يلعب على تفادي السقوط. هذا ما كان. دونك سو ميركودي هذا الاربعاء، يعني جريدة التايمز المعروفة في انجلترا والمعروفة عالميا غيفل سوبوندون، يعني تصرح باللي فريق اليستر يمكن
سوليسيت ان ميدياتور، مصلح واحد اللي غادي يكون بين الطرفين، يعني وسيط باش يصلح بين الفريق واللاعب رياض محرز، بين فريق ليستر سيتي ورياض محرز، من اجل كما قلت لكم عودة رياض محرز الى التدريبات والى لعب مقابلات مع فريق ليستر، لان هذا ماشي في صالح اللاعب وماشي في صالح الفريق. وإحنا اللي همنا هو اللاعب ومشوار وما تبقى من مشواره بإذن الله الحافل، هو يعني قيمة محرز، لا فورم تاع محرز. ماناش باغيين هاد الجوار يضيع بور اون كيسيون باري. يعني محرز الديرنيير نوفير تقول أيضا باللي تأثر كتير و il a dû voir يعني des experts concernant le mental, parce que le mental chez le joueur est très important. Son mental تبقى غير الفريسة، son mental ما كانش اللاعب يغيب، لا تكنيك تو يبقى غير التريكو تاع محرز يدور في الملعب. محرز ما حبش يزيد يلعب كرة قدم، محرز كرهوه كرة قدم، محرز حب يروح من هذا الفريق. هذا شيء مفهوم. يليق نفهموا ايضا اني باللي في مصلحة محرز انه لازم يعود للفريق ليستر، ولازم يعود للتدريبات، ولازم يعود للمنافسة، ولكن يليق maintenant يتفاوض على une clause libératoire qui peut-être غادي تجبرو يبرولونجي باش يبيعوه اغلى. مي يفو une clause libératoire، لان اخر تاني لي نيوز تقولك باللي il n'avait pas de clause libératoire. Et j'ai lu ça dans un journal anglais. على بالكم كي تدخلوا لسكاي سبورت يعطوكم كاع كي باغ اكزومبل تسيليكسيوني باغ اكزومبل ان تروك سير محرز، يكتبوا لك لتحت الجوارديان واش قال، السان واش قال، الاخر واش قال. دونك كي تقراوهم بجوجل كروم vous pouvez traduire en français généralement ويمكن تفهموا ما يقال. رياض محرز ما كانش عنده اون كلوز ليبيراتوار، رياض محرز الى برونجي سونز اون كلوز ليبيراتوار. رياض محرز دار ثقه في الفريق، رياض محرز دار ثقه في الماناجير تاعو ولا المكتب الماناجيري اللي يخدم معاه. داكار. دونك لو كونسيلياتور هذا ان ميدياتور دو لا PFA Professional Football Association pour gérer le litige entre les deux parties. دونك كاينه هنا تاني في فرنسا دونك اسوسياسيون تاع المحترفين، لاعبي كرة قدم محترفين في انجلترا، اتصلت بها ليستر، هذا احتمال تكون اتصلت بها، هذه على حسب الاخبار تاع لو سان ولا تاع لو تايمز، اللي تقول لك باللي هذا الميدياتور غادي يسمع واش تقول، واش تطلب يستر واش يطلب محرز باش يحاولوا يصلحوا الاوضاع. انا نتمنى تصلح الاوضاع، والاخبار غادي نتبعوها جور ابري جور، يوم بعد يوم. داكور. دونك خوتي ما تنساوش لا بارول او سوبورتير لي جون اللي سامحوني والله لا جو فيان d'allumer le Skype il y a 2 jours. J'ai trouvé plein de messages, plein de questionnements. Il y a des questionnements اللي غادي نجاوب عليهم في الديريكت، il y a des questionnements اللي ما عنديش اجابه في الحقيقه. كيفي كيفكم. كاين بعض التوضيحات اللي كيف غادي نقوم بها في الديريكت، وعلى حساب تدخلات الناس يمكن. Donc je vais essayer de faire un direct entre 8 et 11 heures, 8 et 23 heures. Ça nous fait 3 heures de direct, puisque غادي نولي ندير un direct par semaine. donc راه عندي الوالده وعندي العائله، الوالده راهي هنا جات من البلاد، وراه الحال راه بارد، والخدمه راهي سي اون en pleine période d'examen, pleine période de beaucoup de choses. واحد راه يخرج في الظلمه يدخل في الظلمه خوتي قسما بالله. دونك نسيو نورغانيزيو à chaque fois 3 ou 4 heures pour essayer نلمو les sujets les plus importants نتحدثوا عليهم. المهم اللي تعرفوا خوتي باللي l'initiative est très importante, le travail pour cette initiative est très important, et comprendre comment faire, quoi faire, et ce qui nous arrange pas, الحاجة اللي تدخل
في الانيسياتيف الحاجه اللي ما تدخلش هذا الشيء يكون يتوضح غدوه في الديريكت. مسلم عليكم بزاف خوتي، ازول في اللون تو الموند، يا لا بروشين، سلام. اون فا باسي كيما قلت لكم السيد معزوزي والسيد البطل ونكملوا هاد الليله. السلام عليكم.